اليوم غادي نخدمو على واحد البوطاجي قديم فواحد السكن اقتصادي، الرقم ديالو قديم ومبقاش كيواكب الشكل العصري، وقررنا نهدموه ونعاودوا نخدموه بطريقة جديدة وأنيقة. أول حاجة درنا هي إننا هرسنا الطبلة القديمة ونقينا البلاصة مزيان وحيدنا أي حاجة ما صلحاتش باش تكون الخدمة نقية ومضبوطة. من بعد غادي نخدمو غير ب60 سنتيمتر حتى 80 سنتيمتر ديال الزليج فوق البلاصة ديال الخدمة. أما العلو من الأرض حتى لتحت الطبلة العليا ديال الكوزينة غادي يكون تقريبا 1.71 سنتيمتر، يعني القياس غادي يكون مضبوط ومريح في النظر وفي الاستعمال اليومي. غادي نركزوا على الميزان الأفقي يكون مضبوط 100%، الفواصل بين الزليج يكونوا متساويين، الخدمة تكون نقية وبدقة عالية، اختيار زليج مناسب للسكن الاقتصادي ولكن يعطي شكل راقي. بهذه الطريقة نقدر نحول بوطاجي بسيط إلى شكل عصري بلا ما نصرفه بزاف. وفي الفيديو الجاي إن شاء الله غادي نكملوا طريقة توضيب الفواصل، تنظيف الزليج، اللمسة الأخيرة باش يبان احترافي. ما تنساوش تدعموا القناة بلايك واشتراك وخليوا لي رأيكم.